المشهدية نفسها، الروحية ذاتها، والمسرح هو هو وحده المختلف والمتجدد، هو نجم الحفل وائل كفوري. فللمرة الخامسة حضنت بيروت الصوت اللبناني الهادر واحتفلت معه بأعيادها اللي صارت بالنسبة له محطة سنوية ثابتة، وهو بالنسبة إلى نجم الأول. برعاية وزارة السياحة اللبنانية ومن قلب العاصمة بيروت وتحديداً من واجهتها البحرية، صدح صوت وائل كفوري بحفل فني رائع حضروا الألاف بعد ما صار بمرحلة السولد أوت قبل أسبوع من موعده المنتظر. أغاني كتير قدمها وائل لجمهوره بهالليلة، مثل حكم القلب، عمري كله، موعدتك بنجوم الليل، يضل يا روحي، صار الحكي، وبعض المواويل اللبنانية المعروفة. وترافقت الأغاني مع تفاعل جماهيري لافت. وائل خلال الحفل احتفل بألبومه الجديد W وغنى للمرة الأولى بعض أغنياته مثل صرنا صلح وغدرتيني، ففاجأ جمهور أعياد بيروت بجديده الرائع، وهن بدورهم فاجأوه بحفظ أغنياته اللي مصر لهم كم يوم أبصروا النور. هلا صار عيبك فيك.
حاجة عيد الإيمان مش عيد مش عيد ميلاد يعني اللي بتاعتها جمعت محبي ملك الرومانسية وتزينت بحضور مجموعة من الوجوه الفنية والإعلامية اللي رحب فيها وائل على طريقته الخاصة. أما بالكواليس وقبل مغادرته لمكان الحفل فكنا التقيناه بدردشة سريعة. بوسكم فردا فردا بس الصبايا مع عبوطة. بشكر حضوركم عن جد، برحب فيكم من قلبي. ست ماي أهلا وسهلا فيك، وجودك بشرفنا. يعني كل ميرفا بونسوار، ميريام وينا، جيسيكا بونسوار. وائل كفوري الله يحميك، مثل العادي بأعياد بيروت الحفل أكثر من رائع، ناس غنوا أكثر منك الليلة. هي سعادة لا توصف، و سوري تعبان، بس هذا حلم كل فنان إنه الناس تردد أغانيه. دايما رافع راس كل لبناني. اليوم الألبوم الجديد الاحتفال الأول فيه عبر مسرح أعياد بيروت، يعني مش معقول غنية صار لها يومين بالسوق، ناس غنيتها أكثر منك كمان، هذا شيء يعتبر سابقة من نوعه. دخيل اسمه، بشكره كل تكة وكل دقيقة، لأنه عم بشتغل من قلبي وعم بتعب والله عم يعطيني عاد نيتي، وهذا أهم شيء. اختيارات متعقد بهالألبوم، ألبوم أكثر من روعة، فنياً وشعبياً بلش حقيق أصداء كثير حلوة، قد إيه تعبت؟ يا رب، تعبت كثير. هلا أكيد كل فنان بيتعب يعني بالنهاية، بس الرزق من عند الله، بدك على الله. ميرسي حبيبي، ميرسي حبيبي، ثانك يو. ونجم الاختيارات الصائبة أصبح رمز للأغنية الرومانسية وعنوان للنجاح والنجومية المطلقة. أما حفله بأعياد بيروت فأيضاً أصبح موعد سنوي ثابت. كل أغاني بحبهم. لو حبنا غلطة أول وحدة، the first one. من هيوستن تكساس، السعودية. ولو اللي بيستاهل. هيدا تالت كونسرت بنحضره السنة، وجاي من السعودية خصوصي لأحضره. من سويد جينا هنا يا السياح وقلنا نجو نشوفه. هلا اكيد الجديد حلوين بس انه بحب القديم.